إذا نواصلوا مع الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس 2 ولكن الآن مع لا بارتي دوزيام بارتي حيت كان باقيين لنا فيهم دي زيكسبرسيون. الور بالنسبة لهذا ليكزيرسيس هو دائما هو هذا، خدينا الكوريكسيون ديال A وخدينا ديال C ابخي ديال D. الآن غادي ناخدو F. Donc toujours développer et réduire les expressions suivantes. Donc بالنسبة للديفلوبمون دائما خصنا نقلبوا فين هو لو برودوي اللي غنديروا له الديفلوبمون، لأن البرودوي هو اللي كنستعملوا فيه الديفلوبمون. والديفلوبمون كما شفنا سواء كنستعملوا هاد لي دو ريغل اللي هما ديال ديستريبيتيفيتي يعني ديال التوزيع، كنوزعوا لا ملتيبليكاسيون على لا سوم على لاديسيون soit en utilisant double distributivité كتسمى هذه double وهذه distributivité simple يعني غير واحد لو نومبر، او لا كاين قواعد اخرين اللي هما ديال les identités remarquables. Voilà donc la première identité et la deuxième et la troisième كلهم كنستعملوا فيهم développement. هذه l'écriture sous forme d'une puissance والpuissance الاصل ديالو هو multiplication يعني produit. هنا في الحقيقة عندنا البرودوي ديال دو فاكتور، لا ميم شوز بالنسبة لا دوزيام اي لا ميم شوز بالنسبة لا تخوازيام. الوغ ملي غنجيو هنا ليكريتور ديالنا بويس قالوا لنا ديفلوبي، دونك خصنا نحدو فين هو الملتيبليكاسيون اللي غنديروا له ديفلوبمون. اول حاجة كما قلنا غنحاولوا نتعرفوا على لي بارتي ديال هاد ليكريتور، بويس كنلاحظوا عندنا واحد لا سوستراكسيون ما كايناش في لي بارونتيز، دونك هذه هي لوبيراسيون برينسيبال وبالتالي عليها غادي نعتمدوا باش نعرفوا لا بروميير بارتي اللي هي كتسمى تيرم ولا دوزيام بارتي دوزيام تيرم. فوالا دونك عندنا هنا واحد لا ملتيبليكاسيون. الوغ غادي نطبقوا عليها لا ريغل ديفلوبمون ديال ديستريبيتيفيتي، يعني غنطبقوا هاد لا ريغل هذه بليزيور تيرم سور بليزيور تيرم. وهنا كنلاحظوا لا بروميير بارتي حتى هي فيها الملتيبليكاسيون لان كما قلنا البويسونس يعني الاصل ديالها هو البرودوي، ولكن كنلاحظوا هذا الشكل هذا سو فورم دو لا دوزيام ايدونتيتي هي على الشكل ديال ا موان بي لو تو او كاري. دونك غادي نستعملوا هذه الايدونتيتي يعني غادي نتحولوا لهذا الشكل هذا اللي هو سو فورم دي تيرم يعني ديفلوبمون ديال هذا لو برودوي. الوغ هنا إلا لاحظنا دونك قلنا غادي نطبقوا لا دوزيام ايدونتيتي، دونك اللي كيلعب الدور ديال ا هو اكس وهنا اللي كيلعب الدور ديال بي هو 2. الوغ غادي نحولوهم كما قلنا لهاد ليكريتور اللي هي سو فورم ديال سوستراكسيون و اديسيون، يعني غتكون عندنا 3 تيرم. الوغ غادي نحط لا سوستراكسيون اي ابري لاديسيون. دونك هنا a au carré يعني x ناخدو x au carré، وفي دوزيام ولا في تروازيام تيرم غادي ناخدو b au carré، et après le deuxième terme غادي يكون فيه le 2 ديال la règle multiplié par a اللي هي x et multiplié par b اللي هي 2، يعني هاد لو 2 هاد لو 2 ديال لا ريغل مي هاد لو 2 هي اللي كتلعب الدور ديال بي. الان هذا لو بروميير بارتي لا بروميير بارتي يمكن لنا نوضعوها اونتر بارونتيز. نمشيو الان لا دوزيام بارتي وضروري نوضعو هنا لي بارونتيز باسكو هاد البارونتيز بريسيدي دان سيني موان، وهذا كيأثر في ليكريتور كما شفنا من قبل، لان كما قلنا هاد الموان ديال هاد لا بارتي كلها. دونك في لابارتي الجديده يعني من بعد ما غادي نديرو تغيير على هاد ليكريتور خص هاد الموا تبقى كتعبر بانها ديال ليكريتور الجديده كلها. دونك اون فا ديفلوبي 3x moins 1 يعني اون فا ديفلوبي ou bien distribuer 3x et moins 1 ماشي 1 لان غادي نحولوا للسوستراكسيون لاديسيون باش نرجعوها كتشبه لهاد لا ريغل، ومن بعد نبسطوا دوك لي سيني كما شفنا ايضا في لا فيديو اللي قبل. دونك قلنا غادي اون فا ديستريبيي نوزعوا 3x و moins 1 sur les deux termes اللي هما x et moins 3، وبيان سور كما قلنا نحترموا القواعد ديال لي سيني ديال الاشارات. اذا انا الان
وزعت هنا دونك واحترمت القواعد ديال لي سين 3 اكس فوا اكس سي 3 اكس او كاري 3 اكس فوا موان 3 غتكون هو موان 9 اكس et après moins 1 fois x c'est moins x voilà donc moins 1 fois moins 3 c'est plus 3 maintenant on va éliminer les parenthèses donc هاد البارونتيز précédée d'un signe plus يعني حتى شي حاجه ما غادي تتغير غادي نخلي ليكريتور كما هي وفي نفس الوقت غادي نحاول نبسط هاد لو برودوي دونك 2 fois x fois 2 c'est 4x 2 au carré c'est 4 ومن بعد نمشيو لا دوزيام بارتي الوغ غنمشي لا دوزيام بارتي نحذفوا لي بارونتيز بريسيدي دان سيني موان شنو هي الطريقه كما قلنا نحذفوا البارونتيز بيان سور ونحذفوا معها هاد لو سين دونك غندخلوا مباشره عند لو بروميير تيرم اي اون شونج سيني دونك نغيروا لي سين دونك بليس تولي لينا موان لي سين اللي كيسبقوا شاك تيرم دونك هنا تولي لنا موان 3 اكس او كاري هنا ترجع لنا بليس 9 اكس بليس اكس موان 3 الوغ فوالا دونك هذه هي ليكريتور من بعد ما حذفنا لي بارونتيز. واحد الملاحظه هاد الموان ماشي هي هذه وانما هو التغيير ديال هاد لو سيني اللي كتكون هنا في الاصل كتكون عندنا بليس. الوغ اون فا ماتنون simplifier les termes entre eux خصنا نحطاطو هنا دونك عندنا لي تيرم عندنا بليزيور تيرم on va regrouper les termes de même famille ou bien semblables يعني اللي متشابهين مثلا ناخذ هاد لو تيرم x au carré دونك غنمشيو نقلبوا على لو تيرم اللي فيه x au carré فوالا دونك هو موان 3x au carré دونك x au carré اللي عندنا في الاصل عندنا هنا 1 موان 3 دونك on va factoriser par x au carré وغتبقى لينا 1 موان 3 اللي هي موان 2x au carré. لو تيرم موان 4x لاحظوا ما كنقولش 4x وانما موان 4x لان من غير الاماكن ولا لوردر ديال لي تيرم كنحافظوا على لو سيني دو شاك كي بريسيد شاك تيرم اللي كتسبق كل تيرم دونك موان 4x avec 9x et avec plus x donc 9x plus x c'est 10x parce que هنا عندنا 1 donc 9 plus 1 c'est 10 ou qu'on déroule factorisation par x donc 9x 10x pardon moins 4 c'est 6x donc plus 6x finalement on a plus 4 moins 3 c'est plus 1 voilà on a simplifié l'expression f على هذا الشكل هذا ما يمكنش نزيدوا simplification. نمشيو الان l'écriture g. Donc là voilà, donc g égale à x au carré plus x moins 1, le tout au carré, la même chose, نتعرفوا عليها sous forme d'une puissance d'exposant 2, وكنلاحظوا عندنا 3 termes في لا باز دونك بمجرد ان نشوفوا او كاري كيخلينا نفكروا في واحد يعني في لي زيدونتيتي روماركابل ولكن ليدونتيتي كتكلم فيها فقط على دو تيرم مثلا الا مشينا نطبقوا هذه غادي خص يكون عندنا دو تيرم في لا باز ولا هذه دونك كيف احنا عندنا 3 تيرم كيفاش يمكن لنا نديروا الوغ كيمكن لنا هاد لي دو تيرم x moins 1 نديروهم entre parenthèses باش يولي لنا على شكل واحد لو تيرم. الوغ كيفاش غادي تكون دونك هاد لي بارونتيز هادو اللي هنا غادي نرجعهم سو فورم دو كروشي لان غادي نستعمل دي بارونتيز لداخل باش الكتابه تكون واضحه. الوغ غندير x au carré بلس وناخذ هاد لي دو x و moins 1 غادي يبقاو لينا entre parenthèses. لاحظوا هنا درت لي بارونتيز بريسيدي دان سيني بلس يعني حتى شي حاجه ما غتغير كما كانوا من قبل يبقاو ايضا اونتر بارونتيز. الوغ هنا هاد اكس او كاري دونك شنو هي ليكريتور اللي غادي نطبق او ليدونتيتي اللي غادي نطبق هي لا بروميير ايدونتيتي باسكو عندي لاديسيون اللي كيلعب الدور ديال ا هو اكس او كاري وهذا كامل غادي يلعب الدور ديال بي وهذا غادي يلعب الدور ديال ا. الوغ égal donc l'écriture développée هي هذه غتكون فيها جوج ديال l'addition deux opérations d'addition donc غتكون عندنا وحده ثم الثانيه. دونك هنا غادي نوضعوا
ناخذ ا ديالنا ونديروا لها لو كاري. ا ديالنا هي اكس او كاري في الاصل ونزيد لو كاري ديال لا ريغل. لا ديرنيير تيرم ناخذ بي اللي هي اكس موان 1 لان القاعده كتقول لنا خذوا بي ديال الكتابه اللي عندنا هنايا باردون كنطبقوا الاولى. دونك غادي ناخذ بي ونديروا لها لو كاري. بي ديالنا هي اكس موان 1 ونديروا لو كاري. وفي لو دوزيام تيرم ناخذ لو 2 ديال لا ريغل ملتيبليي بار ا اللي هي اكس او كاري multiplié par b اللي هي x moins z. فوالا نمشيو الان نديرو السامبليفيكاسيون ديال هاد لي 3 تيرم اللي عندنا. دونك عندنا لاديسيون لا ريغل دو كالكول يعني اون فا ريسبكتي لا بريوريتي بور لا ملتيبليكاسيون الاسبقيه للضرب او لا نتعاملوا مع كل بارتي بوحدها بويسك عندنا لاديسيون هنا وعندنا واحد لاديسيون هنا كيسمح لنا ان نتعاملوا مع 3 بارتي هنا. دونك x au carré لو تو au carré هي x puissance 4 لان x au carré لو تو au carré هي x au carré فوا x au carré يعني غادي يكون عندنا إلا بغينا نقولوا 4 فاكتور ديال لي زيكس x فوا x فوا x فوا x يعني غتكون عندنا 4 x او بيان نطبقوا دوك لي ريغل ديال لي بويسونس نحتفظوا ب x et on additionne les deux exposants 2 plus 2 c'est 4. donc هذه هي الاخر اللي غتكون عندنا هنا. deuxième terme donc 2 fois x au carré fois x moins 1. كنلاحظوا هنا عندنا واحد لا ملتيبليكاسيون وعندنا لي بارونتيز فيهم يعني واحد سوستراكسيون. دونك اون فا ديفلوبي غنستعملوا الان ديفلوبمون ديال 2 x au carré على هاد لي دو تيرم هنايا. دونك غتكون 2 x au carré كلها فوا x تعطينا 2 fois x puissance 3 et après moins et après 2x au carré. donc هنا كنطبق هاد لا ريغل هادي. دونك كا ديالنا هي كلها 2x au carré. donc 2x au carré multiplié par 1 غتبقى لينا 2x au carré plus الان نمشي للتخوازيام بارتي وبلا ما ندير لي بارونتيز باسكو عنده لاديسيون. هاد لا دوزيام ولا لا ديرنيير بارتي سو فورم دو لا دوزيام identité A moins B le tout au carré. alors غادي نكتبها بهذا الشكل هذا عندي soustraction و addition. دونك غادي يكون عندي قلت بلا ما ندير لي بارونتيز دونك غتكون عندي موان وتكون عندي بليس ونوضعوا A و B وفي الوسط دوزيام تيرم نديروه سو فورم ديال 2 AB. alors voilà حولتها ليدونتيتي يعني درت لها ديفلوبمون ديال هاد لا بارتي x au carré moins 2 fois x fois 1 هي 2x plus 1 au carré هي 1. Maintenant, on va simplifier les termes entre eux. نقلبوا على لو تيرم اللي فيه x puissance 4 ما كاينش دونك غادي نحافظوا على x puissance 4 ما عندهاش مع متبسط. 2x puissance 3 ايضا ما كاينش واحد لو تيرم اللي كيشبهوا يعني فيه x puissance 3 دونك غتبقى ميم نحافظوا على يعني هاد ليكريتور 2x puissance 3 et après الان غنقلبوا على واحد لو تيرم اللي كيشبه الموان 2x او كاري. ملي كنقول كيشبه يعني كنقصد كيشبه له فقط في x ويشبه له في ليكسبوزون. اما موان 2 ولا موان 2 ما كيهمناش. دونك هو هذا دونك موان 2x او كاري بلس 1 x au carré. donc on va factoriser par x au carré et on calcule moins 2 plus 1. moins 2 plus 1 c'est moins 1 c'est-à-dire غتعطينا moins 1 x au carré اللي هي moins x au carré لأن 1 multiplié par x au carré كتبقى x au carré. نمشيو الآن لموان 2x ما عندهاش معامل يمكن لنا ما عطاتنا شي تبسيط et après plus 1 c'est un terme connu ما كاينش شي واحد اللي كيشبهو. فوالا كنكونوا بسطنا ما يمكنش نزيدو نبسطو لأن لي تيرم مختلفه في لي زيكسبوزون يعني ما يمكنش نبقاو نحسبوا لي نومبر. فوالا الان غادي نمشيو نمروا ليكريتور اش. الور اذا كما كنلاحظوا هنا في اش شنو هي لوبيراسيون برينسيبال باش نتعرفوا على لي بارتي بويسك ما عندناش شي اديسيون ولا سوستراكسيون خارجه على لي بارونتيز. كاين يعني لا سول اوبيراسيون اللي ما كايناش في لي بارونتيز هي لا ملتيبليكاسيون يعني
هاد الكتابه كلها سو فورم دان برودوي، وعندنا هاد لو فاكتور ملتيبليي بار هاد لو فاكتور. دونك اون فا utiliser لا ديستريبيتيفيتي. كيمكن لنا نستعملوا هاد لا ريغل لان عندنا plusieurs termes multipliés par plusieurs termes. يعني يمكن لنا نستعملوا يعني لا ديستريبيتيفيتي، ولكن الواحد الى لاحظنا مزيان هنا كنلاحظوا بان نفس لي نومبر اللي عندنا هنا في هاد البارونتيز هما تقريبا كاين واحد التشابه هنايا. يعني هاد الملاحظه كتخلينا نفكروا في هاد التخوازيام ايدونتيتي، يعني soustraction de deux nombres multipliés par l'addition de deux nombres. دونك خص يكون عندنا هنا فقط دو تيرم وهنا دو تيرم، ولكن يكون عندنا لاديسيون ولا سوستراكسيون. الوغ كيفاش يمكن لنا نخلقوا هاد الشروط؟ دونك نكتب لنا ملتيبليكاسيون. دونك كيمكن لنا الان لاحظوا مزيان يمكن لنا اكس موان 2 نجمعوهم في واحد لو تيرم، يعني غنستعمل بارونتيز. دونك غادي نغير هنا اولا، عاد نرجع لا بروميير بارتي. دونك غتكون عندنا 3 اكس باردون غادي نردها سو فورم ديال كروشي، لان غادي نستعمل لي بارونتيز لداخل باش تكون الكتابه واضحه. دونك 3 اكس او كاري بلس، الان غادي نفتح واحد البارونتيز وغادي ندخل فيها هاد لي تيرم، وما غادي يوقع فيهم حتى شي تغيير باسكو البارونتيز اللي وضعته مسبوق بهاد يعني ببلس، ما غادي يوقع حتى شي تغيير. دونك غنخليهم كما هما. فوالا نجي الان لا بروميير بارتي لا ميم شوز غادي نديرها سو فورم دو كروشي لان غادي نستعمل لي بارونتيز لداخل. دونك لاحظوا هنا شنو ممكن ندير 3 اكس او كاري. الان غادي ندير هاد موان اكس و 2 و بلس 2 غادي نديرهم اونتر بارونتيز. فوالا ولكن هاد لي بارونتيز غادي نسبقهم بالموان. غادي نتعرفوا علاش سبقت بالموان علاش ماشي بلس، لان عندك الاختيار تقدر دير الموان تقدر دير بلس. انا اختاريت الموان علاش؟ لان الان هاد لي تيرم من غادي ندخلهم لي بارونتيز غادي خصني نبدل ليهم لي سيني ديالهم. اكس بريسيدي دان سيني موان يعني مسبوقه بموان، ولكن ملي غندخلها لي بارونتيز غتولي بريسيدي دان سيني بلس، يعني غتكون بلس اكس ومادام جات في البدايه غنكتب غير اكس. بلس 2 غتولي لينا هنا موان 2. هادشي شفناه في لي فيديو اللي قبل ديال المراجعه كيفاش يمكن لينا نحذفوا لي بارونتيز اللي هما مسبوقين بلو سيني موان. فوالا دونك علاش انا درت هكا؟ باش نحصل على الشروط ديال هاد لا ريغل هذه ديال التخوازيام ايدونتيتي. دونك كتلاحظوا هنايا 3 اكس او كاري هي اللي كتلعب لو رول دو ا، وعندي هنايا هذا كيلعب الدور ديال بي، ونفسهم كيتعاودوا لينا هنا ا و بي. هذاك الشيء اختاريت ندير الموان باش من ندخل لي بارونتيز تعطيني نفس ليكريتور اللي عندي هنايا باش يتغيروا هاد لي سيني. فوالا الوغ اون فا ابليكي لا تخوازيام ريغل. الان غادي نحولها لهذا الشكل ا او كاري موان بي او كاري، يعني غادي تكون عندي فقط دو تيرم بيناتهم لا سوستراكسيون. انا غندير هنا سوستراكسيون، ناخذ ا اللي هي 3 اكس او كاري ا ديالي ونديرها لو 2 او كاري باش نحترم لا ريغل، لان لا ريغل كتقول لي خذ ا ونديروا لها لو كاري. الان نمشي ناخذ بي اللي هي اكس موان 2 وندير لها لو كاري. فوالا الان طبقت لا ريغل. الان كيمكن لينا نكملوا السامبليفيكاسيون، يمكن لينا نبسطوا هنا. دونك نتعاملوا مع هذا بوحدو ونتعاملوا مع هذا بوحدو، لان عندي هنا لا سوستراكسيون هي رجعت لي الان هي اوبيراسيون برينسيبال. كنكون الان راني درت ديفلوبمون، غير كيمكن لي نزيد ندير ديفلوبمون لان كنلاحظ هنا عندنا هاد لا بارتي سو فورم دون ايدونتيتي، لا دوزيام ايدونتيتي a moins b le tout au carré. Donc هنا 3x au carré le tout au carré كما شفنا في لي ريغل ديال لي بويسونس. كيمكن لينا هاد ليكسبوزون ننزلوه على لو بروميي فاكتور تعطينا 3 au carré اللي هي 9، وننزلوه على هاد لو 2 تولي لنا x au carré le tout au carré ترجع x puissance 4. شفناها من قبل في ليكسبرسيون اللي قبل جو كخوا في جي. الور موان هنا خصنا نحطاتو ضروري، خصنا نفتح بارونتيز باش نغير هاد ليكريتور اللي هي تعطيني نكتبها على هاد الشكل هذا لانها كتشبه لهاد ا موان بي لو تو او كاري. دونك غادي تكون عندي سوستراكسيون وتكون عندي لاديسيون ونسد البارونتيز. دونك غادي ناخذ اكس او كاري في الاخر 2 او كاري او بي.
الان في الوسط غادي ناخذ 2 ديال لا ريغل ملتيبليي بار ا اللي هي اكس ملتيبليي بار فوالا ايغال. دونك غادي نحاول نبسط هنا 2 فوا اكس فوا 2 سي 4 اكس، او ميم طون غادي نحذف لي بارونتيز وغادي تغيروا هاد لي سيني باسكو لي بارونتيز سون بريسيدي دان سيني موان، مسبوقين بلو سيني موان. الوغ فوالا و كتلاحظوا ليكريتور هكذا تبقى، لان ما يمكنش نزيدو ونديرو سامبليفيكاسيون، ما عندناش لي تيرم اللي هما متشابهين. اكس بويسونس 4 كاين فقط هاد لو تيرم، اكس بويسونس 2 فقط كاين هاد لو تيرم، 4 اكس فقط كاين هذا الى اخره. الان كاين اللي ممكن يقول لك نحسب 4 افيك 4، نو خصك تحترم لي ريغل دو كالكول. 4 كتحسب مع اكس، ما يمكنش تحسب مع 4. لا بريوريتي بور لا ملتيبليكاسيون، وما يمكنش نديرو واحد الشونجمون على هاد ليكريتور باش نحصلوا على 4 بلس 4، لان لي زيكريتور اللي فيهم الحروف كيتبسطوا بالفاكتوريزاسيون. هنا ما عندناش واحد الاكس واحده اخرى، كانت عندنا اكس واحده اخرى هنايا 4 اكس كيمكن لنا نديرو بالفاكتوريزاسيون ونحصلوا على سامبليفيكاسيون.